السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اش كتعاودوا؟ كدايرين مع شي برد؟ كدايرين مع هذا الجو؟ بزاف عزيز عليهم هذا الجو، ولكن انا صراحة عزيز عليا الصيف والشمس. هذا الجو انا وياه عنديش معاه، حيتاش كيمرضني بزاف، surtout هاد الاشهر كيتعدى عليا. المهم قبل ما نخرج، قبل ما نلبس ونخرج، شفت les parfums اللي خديت البارح. عقلتوا البنات على واحد la page سميتها ريجانا، كنت خديت من عندها واحد les parfums وعجبوكم بزاف. عندها صراحة les testeurs وعندها les parfums، عندها جميع انواع البارفان اللي كتبغيو واللي غتبغيو. شي بارفان تكون غابره وباغاها كتجيبها لك، والواعره انها كتجيبها لك. سامية كتجيب لكم هاد les parfums. قلت لكم البنات، سامية عندها، قلت لكم البارفان اللي كانت غابره وبغيتوها تجيبها لكم ثمن مناسب جدا جدا جدا. بلاتي نوريكم انا واحد البارفان كانت عجباني، هادي واعرة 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 بزاف، حتى ريحتها كتحمق، وجابتها ليا ساميه. كنقول لها شكرا بزاف. اي حاجة كنقولها لها، يعني اي بارفان كنبغيها كتحضرها ليا الصراحه، والثمن غيعجبكم بزاف. وعندها les testeurs بحال هكا، هادو les testeurs زوينين حتى هما، اللي بغات لراسها تاخذ بحال هكا testeur، اللي بغات مثلا cadeau بحال هكا تاخذ بارفان بحال هكا، والثمن مناسب عند ريجانا. خديت هذه حتى هي شانيل واعره. قلت لكم البنات عندها les testeurs، عندها les produits de vente باثمنه خياليه، اثمنه جد مناسبه، غتعجبكم بزاف. البنات اللي باغيين ياخذوا les cadeaux، soit parfum ديال الرجال ولا ديال العيالات، متوفرة عندها. قلت لكم انا هاد البارفان هادي ما وريتهاش لكم من داخل. عرفتوا شحال واعره؟ ناري كانت خطيرة خطيره. هادي اللي غندير اليوم واعرة فنه هادي. وخديت هادي خديتها testeur سي وكتبقى. وهادي قلت لكم شانيل، هادي حتى هي واعره. خديت هاد ثلاثة واعرين. حتى الريحة كتحمق. المهم البنات، رجعنا كتجيب حتى les parfums de niche، à part les parfums و les testeurs كتجيب الميك اب. خديت من عندها هذا هو اللي رطبت به فمي، هذا كيرطب الفم. شوفوا شحال cute هذا، تهزي معاك في صاكك، شفتوا بحال هادشي دوك السويكات الصغيورين اللي كنهز كنخشي فيهم بحال هادشي. خديت من عندها هذا غوج، هذا من هنايا هذاك الحمر الناصح، ومن هنا داك الحمر البارد، يعني الوسط كيجي حمر بارد. شفتوه؟ ها هو، شفتوه كي كيجي؟ نديرو ان شاء الله ونصور لكم كيفاش كيجي في الفم. خديت من عندها هاد ال nude هذا، حتى هو هاد اللون كيعجبني. الا لاحظتوا انا كندير ال nude بزاف. وخديت هاد الماسكارا هادي غوتشي، دي كتعطي ال volume، ها هي شفتوها، هادي كتهز الرموش. هادشي ان شاء الله غنديرو وغنوريكم كيفاش كيجي، كيفاش كتهز الرموش، وغنوريكم rouge à lèvres كيفاش كيجي. هذا من ناحية. خديت من عند هاد ال highlighter، شفتوا؟ قلت لكم البنات اي حاجة تعشقوها، لا من ناحية les parfums، لا من ناحية الميك اب، لا من ناحية البيجامات، لا من ناحية الذهب، لا من ناحية اي حاجة، كنجيب لكم الناس اللي كيخدموا باثمنه مزيانه اللي كتدخل الدماغ. ومن بينهم ريجانا، عندها les parfums زوينين. كاينين des parfums دابا البنات عاجبينهم بزاف بزاف بزاف، هي جايباهم ثمن خيالي. غتواصلوا معاها وغادي تشوفوا الثمن انه غيعجبكم بزاف. المهم. انا غنطاكي لكم la page ديال ريجانا. هادي واعرة بقات، عرفتي دايرة دابا واعرة واعره. المهم البنات، انا نطاكي لكم la page ديال ريجانا.